الجوزية. قنين قنين. السلام عليكم، bonsoir à tous. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة تاعكم تكون لاباس. انا ça va الحمد لله يا ربي. البنات نهاركم زين، نهاركم مبروك. زينونات تاعي حنخلي لكم الانستغرام قبل ما نبدا la vidéo وننسى ما نخليه لكمش parce que ديما جوني عليه les questions من تحت وديما نقول لكم نخليه وما نخليش. حنخليه لكم هنايا على الشاشة، اللي ماهيش abonnée t'abonner وتلتحق بلمتنا ونقول لك مرحبا بك حبيبتي. وقبل ما نبدا la vidéo تاعي حبيت كامل نرحب بكم 58 ولاية. البنات مرحبا بكم عندي، نورتوني. معكم رانيا كرياتيف، واليوم عندنا فيديو جديدة، فيديو شوية هكا مقتطفات من الفرح تاع وليد خالتي ربي يحفظه ان شاء الله. كيما شفتوا في الفيديو السابق وقلت لكم كان عندنا طهور. البنات من العادات تاعنا انه نحنيو، je pense كامل les Algériens هكذا، mais حنا ما حضرناش الحنة parce que على بالكم حكيت لكم في الفيديو السابق، donc مانيش حنعاود ال même histoire. اليوم الاول البنات حنت له فيه ماما، واليوم الثاني دارت له الغدا هذاك تاعو اللي يروح هذاك اللي deuxième jour يخي يروحوا يطهروا. Donc دارت له فيه الغدا. هنايا اول حاجة بديت بها هي وجدت حوايجي، وعلى بالكم باللي انا من الناس كي تعود عندي هكا عرضه ولا تولي عندي هكا خرجه مهمة et cetera، و même تكون ماهيش مهمة البنات، ممكن نعود خارجه هكا نحب نوجد حوايجي toujours من قبل، نحط que ce soit les vestes تاعي في les chatales بيهم les pantalons et tout، نحب هكا ننظم حويجاتي باش ما نبقاش نحوس عليهم. Surtout انا انسانه بزاف مرويه و même temps نحب حاجة تكون منظمة، parce que كي تعود ما كاش كاين نظام نتخربط ونبقى نقول وين راحت هادي وين راحت هاديك. Donc toujours نحب هكا نجبد العفايس اللي يعني نحتاجهم كامل باه ما ننسى حتى حاجة وما نتقلقش، au même temps يبقى ال gusto تاعي bien. Donc كيما شفتوا هنايا وجدت حوايجي، هاد ال pull اللي جاي في ال blanc وجاي فيه تاني les traits في ال rose bonbon هذاك البنات، ال rose الشباب هذاك. Donc تاني لبست هاد la veste مع ال sans manches فيها la capuche من لورا، جاية في هذاك style تاع ال bombers. Mais البنات انا كنت حابة نلبس trench coat، mais كي شفت هاد الموديل هبلت عليه البنات، وصراحة عجبني بزاف بزاف وجاي vraiment qualité، ماشي هذيك اللي خفيفة ولا لا لا، le contraire. Par rapport البنات ال prix شريتها 9800. وتاني بنات حبيت نقول لكم حاجة، هي c'est vrai que اني رايحة الفرح، mais en même temps البنات خالتي ما دارتش حاجة كبيرة يعني اللي تحتاج انه نلبسو هكا des robes ولا لا لا، حبيت نروح بحاجة خفيفة نقعد بها à l'aise، surtout كيما راكم تشوفوا رانا في البرد، وما نكذبش عليكم ما عنديش عفايس هكذا comme des robes ولا des tenues هكا يكونوا زعما يولموا هاد الفصل اللي رانا فيه. Donc je préfère نروح بهادو يكونوا à l'aise، يكونوا دافيين وباهيين en même temps، خير من نروح نلبس حاجة مغنشقه وكامل. وخالتي ماهيش دايرة حاجة كبيرة يعني دايرة غدا، ودوك تشوفوا بعينيكم يعني باللي même المجامع ماهمش بزاف، يعني دارت غير 3 normalement pour les femmes et 3 pour les hommes. Donc حاجة simple هكا، حاجة خفيفة بيناتنا برك حبت دير الفن لوليدها، هذه هي، وبالبركه عليه والعقبه للزواج ان شاء الله. Par rapport les accessoires البنات كنت نعت لكم، لو كان تشوفوا هاد les boucles كنت شريتهم déjà ونعتهم لكم في المشتريات، شريتهم malgré ما عنديش اللبسه تاعهم، mais شوفوا جا وقتهم ورحت شريت هاد ال pull وهذيك la veste et tout، ولقيت بلي يخرجوا لي معاهم. قاعدة نشوف هكا في les boucles اللي عندي نقول هادو لا لا هادو، ومن بعد تفكرت بلي عندي هادو اللي جايين طوال وفيهم le blanc كامل يخرجوا لي على الاخر. Donc لبستهم وتاو وعجبوني، ولبست هذيك السلسلة تاع الخمسة تاعي ديما toujours تشوفوها عندي. Voilà هادو هما. انا نموت على هاد اللقطات نتاع les accessoires، maquillage، les parfums. وبالنسبة للبارفان درت هذيك تاع Dolce Gabbana، déjà partagيتها معكم نهار جابوها لي cadeau، بزاف بزاف هايلة. Mais البنات راهي d'origine، donc كان شفت ال copie تاعها، ال copie تاعها ما عجبتنيش صراحة، تحطوها تمتم تروح و même temps جاية هكا كي. كي تحطوها تحسوها خفيفه، le contraire d'origine تاعها البنات، بزاف بزاف هايلة وتحكم. تحطوها هكا في القش تاعكم، ما تكتروش بزاف، هكا كي تحطوها في القش تاعكم، بعد même كي تجيو تنحيوه تشموا هذيك الريحه، تشموها صح. شوفوا البنات، وهنايا كنا في الطريق، وصلنا عند خالتي. كنت نقول لكم باللي voilà راح الحال شويه، mais papa بعث لنا taxieur شوية retard، c'est pour ça. donc هنايا شوفوا وصلنا عند خالتي، بسم الله ما شاء الله، لقيناها الله يبارك. شوفوا كل شيء، يعني يد وحده وكل شيء وجدته وحدها، الغدا وجدته وحدها، القهوة وجدتها وحدها. لقيناها موجده السينيات، موجده القهوه، الغدا c'est bon طاب، ما شاء الله، سلاطه، الفلفل قلاتو وحطتو نقاتو تاني. خويا البنات كانوا مغسولين ومحطوطين في les assiettes نتاعهم، tout est bien organisé صراحه. يعني نقولها يعطيك الصحة خالتي. وهنايا في القهوة après ما تغدينا وكامل، شوفوا كان شوية هكا المجامع ملمومين وما حبيتش نصور بزاف، ما جيتش نصور الناس هكا قاعدين نحرجهم، surtout كي يقعد واحد ياكل ما نحبش، مانيش كاميرا مان انايا، الناس قاعدين انا نروح نصورهم ما ياكلوا، ما j'aime pas. donc c'est pour ça ما صورت لكمش هذوك اللقطات وكيفاش جات الماكلة وكامل. mais bon، هنايا في وقت القهوة قالت لي خالتي روحي ديري لي الجوزيه. donc كيما على بالكم يد وحده ما تصفق، احنا بزاف يدين، راكم شفتو نتعطلوا ننساو حاجة et tout، donc وين يد وحده. donc جيت هنايا درت لها الجوزية، جات بزاف بزاف بنينه. دايرهم بعد même هادوك les verrines وكامل رجعوهم كامل خالصين، هذيك الجوزية ما بقاش منها خلاص. Donc البنات، si vous êtes intéressées ما تنساوش تخليو لي في les commentaires، راح نخلي لكم الوصفة في الفيديو القادم، que ce soit هادي la mousse ولا الجوزية تاع الحبات. donc اذا كنتو مهتمين ولا حابين تجربوا ال recette تاعي، خليو لي في les commentaires اللي تحت. donc بين la recette تاعي وتاع خالتي كاين فرق واحد، هي انه انا ال blanc d'œuf نتاعي نطلعو فوق bain-marie وهي تطلعو directement، هذه هي الفرق بيناتهم. وانا نشوف باللي طلعيه وحده خير من اللي ديري هذاك ال chantilly. mais والله صراحة على جالت انايا على وها على بالكم البنات، على وها انا نحب نطلع ال blanc d'œuf تاعي فوق ال bain-marie باه يجيني هذاك ال blanc d'œuf طايب، parce que ما نحبش ريحته ونحب ناكلو genre كي ما نطيبوش ولا ما نديروش فوق ال bain-marie نحسو شغل خضر واحد زي هكا. mais والله صراحة انا درتو هكا وجا بزاف بزاف هايل. donc كيما قلت لكم، si vous êtes intéressées ما تنساوش تخليو لي تحت في les commentaires. donc voilà، شوفوا هنايا les gâteaux اللي كانت حطت خالتي، المقرود شحرتو، كانت شحرته حطيت له هكا شوية جوز من الفوق. تاني هنايا هاد ال gâteau au chocolat جاي genre يشبه شوية في البنه تاعو البنيون من الفوق بالكراميل، ودرت غريبيه الورقة وتشارك عريان مسكر، ماشي مسكر عريان، هي راح لي الفيديو، سبقني الفيديو. وهنايا فرحنا، زهينا، كلينا، شربنا، الحمد لله يا ربي، ونرجعوا لديارنا. يعني البنات شوفوا، دوروا دوروا دوروا، ترجعوا لداركم، كما تقول ماما دارين ستور تعالي. voilà البنات، شوفوا هنا ولينا للدار، ماما كانت قاعدة تباتت مع ma grand-mère، وحنايا انا واختي روحنا، parce que انا بالجمعة كانوا عندي عفايس وما كنتش نقدر نقعد نبات. donc انا روحت واختي aussi روحت وماما ma grand-mère قعد. وهذه ما كانتش في نفس النهار، donc هذاك النهار كنا تعشينا aussi عند خالتي. جا بابا العشية خلاص تاني، برك راجل خالتي كم تعرفوا، قعدوا هكا قصارين et cetera، ومن بعد روحنا مع بابا. وهنايا هاد ال recette درتها يومين après ما روحنا. شوفوا البنات، هاد ال dorade، الحوت تاع ال dorade جا، شوفوا عسل، شو نقول لكم البنات، محمر ومجمر ومعسل، هذوك البطاطا الله الله، وهذيك البنه وهذيك القارص الله الله، شوفوا يهبل يهبل، الله الله عليه. جربوه برك بهاد الطريقة والله ماكم حين تندموا. شوفوا اي نوع تاع سمك عندكم الكبار، que ce soit ال merlan، que ce soit هذا ال dorade، que ce soit ال bonite اللي عندكم. شوفوا اول حاجة الحوت تاعكم لازم يكون مغسول très très bien. ومنشف aussi. لازم شوفوا لازم يكون ناشف، ما كاش كيفاش ديروا تتسايق هكاك من الماء. واذا كنتم مزروبين ما تقدروش تخليوه هكا ينشف وكامل، تجيبوا papier absorbant وتنشفوه. هذه اول حاجه. ثاني حاجة بالنسبة للخضره تاعنا، واش نحتاجو؟ نحتاجو بطاطا قصيتها des rondelles وحطيتها تتقلى، وهنايا جبت طماطم تاني قصيتها des rondelles، البصل aussi تقصوه des rondelles هكا مدورين ronds، والقارص تقصوه rond من بعد تزيدو تقسموها على النص، والفلفل وتخليو الفلفل بهذاك les grains هذوك اللي جايين فيه من الداخل. وهنا شوية دبشه، انا درت دبشه، donc نتوما اذا حبيتو ديروا معدنوس ديروا، كل واحد يدير واش يحب. وهنايا سنينات نتاع الثوم، انا هنا درت 5 سنات كبار وربيتهم كما راكم تشوفوا. وبالنسبة les épices، ملح، فلفل الكحل، حمار حلو وحار، انا نحب الحار، شوية طماطم هريسه، والثاني درت راس الحانوت والكمون. Faites attention تنساو الكمون البنات، اذا نسيتو الكمون راحت البنه، parce que الكمون هو اللي حيمد لنا هذيك البنه. الله الله. Donc حكمت خلطت هذيك tomate concentrée والهريسه، كل شيء هذوك les épices ومعاهم الثوم برك، ومن بعد نخلطهم ونحط لهم 4 مغارف، 3 حتى ل5 نتاع الزيت، وتخلطوهم super bien. ومن بعد تبداو تحطوا لهم حوالي فنجان نتاع الماء، وثاني ما تنساوش تحطوا معاهم شوية نتاع الدبشه ولا المعدنوس. Donc كل واحد و le goût تاعو، كاين اللي يحب الدبشه، كاين اللي يحب المعدنوس. انا نحبهم les deux mais je préfère الدبشه احسن. Voilà، وهنايا نخلطهم bien هذيك الدرسه تاعي باش يتجانسوا لي هذوك المكونات. وكما قلت لكم زيدوا عليهم فنجان نتاع الماء يكون سخون البنات. دوك تشوفوا هنايا هاي جابته لي ماما سخون، قيس فنجان، وتخلطوهم bien باه من بعد يمشي لكم ويكفيكم، parce que هاد الدرسه رانا رايحين نمارينيو بها هذاك ال dorade تاعنا، و même temps راح نديرو بها نزيدو لها من بعد اللي يبقى لنا نزيدو له الماء باه نديروه صوص تتجمر فيه هذيك البطاطا وهذيك البصله وطماطم الفلفل. راكم دوك تشوفوا معايا، ما نزربوش الاحداث. شوفوا هنايا نجيب هذاك ال dorade تاعي après ما نشف لي très très bien. هنا هاد الموس حافية البنات، تقول on dirait يعني نقص في اللحم بقري وهو الحوت. شتو الحوت ياك ما فيهش الروح ولحمو طريه. Donc voilà، هنا تشلحو هكذا، ديروا مشارة جو هكا، تشلحو بهاد الطريقة كما راكم تشوفوا فيا، ثلاثة في كل جهه، ثلاثة باش من بعد نحطو فيه هذيك الدرسه والملح. شوفوا البنات، هنايا حنعطيكم عفسه باش الحوت تاعكم ما يجيكمش سامط اي نوع. انا درت هنا dorade، بصح حنهضر هنايا en général البنات باش تبقوا هاد l'idée على كامل الانواع اللي عندكم ولا اللي تشروهم. Donc شوفوا باش ما يجيكمش سامط، قبل ما تحطوا لهم الدرسه هذيك تحكموا هذوك الشرائح اللي تشرحتوهم وهذيك تاني الحلة وين غسلناه، تحطوا الملح، تملحوه bien même في الدرسه هذيك وكاين الملح. بصح الحوت قبل ما تحطوا له درسه لازم في هذوك الشرائح ولازم من الداخل تملحوه super bien. ومن بعد باش تجيبو وتبداو تمارينيو فيه بهذيك الدرسه تاعكم. شوفوا هنايا راني ندخل في هذاك الملح bien خلاص باش، pardon، باش من بعد البنات يجيكم بنين وكي تاكلوه تستبنوه، parce que الحاجة كي ما تعودش فيها ما فيهاش الملح واش حنستبنوها، و même تكون هذيك la marinade بنينه باش حنستبنوها. Donc شوفوا هنايا لبست هاد les gants plastique البنات، parce que هنا تاني aussi في الدرسه تاعي كنت حطيت شوية نتاع الكركم. Donc الكركم شفتوه كيفاش يدبغ هكا في اليدين، donc évitيت عليا هذاك التغنجيق وكامل، ولبست هادوك les gants و les poches plastique وهادوك les ziplocs البنات اللي نحطوهم في ال congélateur. انا نشوفهم مهمين وبزاف parce que راهم خلصوا لي عليها تفكرتهم. الخطرة الجاية حن partager معكم واش شريت واش خصني et cetera. Donc غير برك بقاو متفاعلين معايا وخليو لي vos commentaires، راح نتشجعوا كل مرة نحط لكم الحوايج اللي يفيدوكم. شوفوا هنايا جبت هاد البلاطو البنات، البلاتو هذا كان في الحديد البنات. شوفوا انا اول حاجة واش درت، حكمت الالومنيوم فرشته هو الاول، ومن بعد فرشت عليه ال papier cuisson. كيما على بالكم باللي. الالومنيوم ماهوش صحي، donc فرشته هو الاول ومن بعد زدت عليه papier cuisson. ومن بعد نبدا نفرش الحبات تاوعي، ما يجونيش لاصقين في البلاطو، تجيني مجمره bien ومحمره غير من الفوق، من التحت ماهيش محمرة بزاف، تبقى لي هكاك نقدر نغمسو من بعد كامل. donc نتوما اذا كنتو حنديروا في بلاطو تاع الزجاج، تدهنوه بشوية زبدة ومن بعد تحطوا هاد العفايس اللي عندكم. شوفوا انا درتهم بهذه الطريقة باه كل خضرة تطلق على اختها، يعني البصل هذيك تطلق بنتها على البطاطا، الطماطم هذيك ثاني تطلق هذاك التجمار تاعها وهذاك الماء تاعها ثاني على البصل وعلى البطاطا، الفلفل ثاني يطلق بنته. وخليته بالدمه بهذوك les grains اللي جايين فيه من الداخل باش يطلقوا لي هذيك البنه. ومن بعد هذيك الدرسه اللي بقات لي حطيت عليها حوالي كاس نتاع ماء، ونبدا هكا نصب فوق الخضرة تاعي. وبعد نزيد نجيب الحوت تاعي هذاك الله الله اللي كنت مارينيتو، نزيد نحطو هكا فوق هاد الخضرة تاعي اللي فرشتها. شوفوا البنات تاني انا اعتمدت اني نخلي الخضرة نفرشها كامل على هذاك البلاطو هي الاولى، ومن بعد نحط عليها الحبات هذوك نتاع dorade على هي البنات باش يطلق لي هذيك البنه كي طيب وتسيح هذيك la marinade هذيك اللي فيه ويطلق هذاك الماء يسيح لي على الخضرة تاعي، وتجيني الخضرة تاعي فيها البنه تاع الحوت وتجي مجمره super bien. وشوفوا تاني هذه العفسة ما تنساوهاش، انكم شفتوا هذوك الشرائح اللي درناهما اللي تحكموا citron تاعكم هذاك اللي كنتو قصيتوه وتحطوه، كل حبه تحطوا فيها deux tranches هكا نتاع القارص، يمد لكم واحد le goût. شوفوا بين الحرارة وبين هذيك الحموضة والبنه هذيك تاع الدجمار، واش نقول لكم بنه ما شاء الله وشهيتكم في الجنة يا العزاز. après ما حطيت هذيك la sauce في المرة الاولى، ومن بعد كي زدت عاودت حطيت تاني dorade تاعي فوق هذيك الخضرة، زدت عاودت تاني حطيت شوية هكا نتاع la sauce. والرشه الاسطورية نتاع الدبشه. بالنسبة للطياب تاعو البنات، تحلوا الفرن تاعكم على 180 درجه يكون سخون. وشوفوا انا ال cuisinière تاعنا طيب من الفوق وحدها ومن التحت وحدها، donc شعلته من التحت كي شفتهم باللي هذاك الحوت تاعي طاب و déjà ما ياخذش الوقت بزاف، على بالكم باللي ما فيهش الروح. عاودت حطيت شعلت pardon cuisinière من الفوق. شوفوا لي كيفاش هاي البنات. الثانيين ننساش نقول لكم باللي كي يكون هكاك les légumes تاعكم ماهوش طايبين والحوت تاعكم ماهوش طايب، تحطوا papier cuisson من الفوق وزيدوا عليهم الالومنيوم وتدخلوهم يطيبوا. كي تشوفوه باللي طاب لكم هذاك الحوت، تحلوا على ال cuisinière تاعكم من الفوق وتنحيو هذاك ال papier cuisson والالومنيوم وتخليوه يحمر لكم ويجيكم بهذه الطريقة. شوفوا كيفاش جا، بسم الله ما شاء الله، بزاف بزاف بنين البنات، جربوه والله ما راح تندموا، je suis sûre راح يعجبكم. même الناس اللي ما تحبش الحوت راح يعجبها، و dorade c'est vrai que بنين، هو اصلا وحده هكاك بنين. donc هنا البنات راني خلصت la vidéo تاعي، حنبقيكم بخير، نقول لكم تبقاو على خير يا وجوه الخير، لان موعد في الفيديو القادم باذن الله. نحبكم، ما تنسونيش من صالح دعائكم. bye bye.